ثلاث غلطات في التسويق الالكتروني تقدر تدمر لك مشروعك بلا ما تعرف. الغلطه الاولى هي انك تهضر بزاف على المنتجات ديالك وباللي هي الافضل وترجع علامتك التجاريه هي البطل. والصح لازم يكون الزبون هو البطل ماشي علامتك التجاريه، لانه الناس يحبوا اللي يهتم بمشاكلهم ويحاول يحلها. على هذا خليهم يحسوا باللي انت هو الحل اللي راهم يحتاجوه. الغلطه الثانيه تركز على الاعلانات المموله وتنيجليجي التسويق بالمحتوى. ما نقولكش بلي الاعلانات المموله ماشي مهمه، بصح كل ما تعتمدش على التسويق بالمحتوى الاعلانات رايحه تولي كيما القطره في البحر، على خاطر الناس يحسوا بلي راك غير تحوس تبيع منتجات كبر وهما يفضلوا المحتوى اللي يعطيهم قيمه قبل ما يشريوا المنتج. على هذا خليهم يتعرفوا عليك اكثر عن طريق نشر محتوى اللي يهمهم ويجاوب على لي كيسيون ديالهم باش يزيدوا يوثقوا فيك اكثر. الغلطه الثالثه وهي استهداف جمهور واسع بزاف ولا جمهور ماشي مهتم. في الحاله هذه راك رايح تخسر بزاف دراهم كي تستهدف اودينس واسعه ولا ناس ماشي انتريسي بالبرودوي ديالك. وباش ما تطيحش في الغلطه هذه لازم تبحث مليح على جمهورك المستهدف وتعرف كيفاش توصل له، وتحدد سوق مستهدفه وحده باش يكون التسويق كونسونطري وفعال، وتحافظ على الميزانيه التسويقيه تاعك. درك قول لي شنو هما لي فوت اللي طحت فيهم من قبل، واسكو كنت تعرف بلي هاد الغلطات كانوا ياثروا على مشروعك ولا لا. وما تنساش تبارطاجي الفيديو هذا باش تعمل فائده. سلام.